السلام عليكم. عليك. شلونك حبيبي؟ شلون؟ شلون اخويا؟ حياتي. شلون صحتك؟ حياتي. وين تطلع، اربيل، سليمانيه؟ وين تريد انت؟ انا اريد اروح، اني منتسب، اداوم بالحشد. تعالوا وياي نختبر تاكسي كردستان. نعم حياتي. الله يسلمك، اريد اروح للسيطرة مال التون كوبري. اي زين. توصل هناك؟ ان شاء الله. اي والله، تقدر توصلني سيطرة التون كوبري؟ بس والله ما مستلم راتب بعدني. خلينا نشوف الكردي يساعد الحشد لو لا. ماكو؟ اي والله، راتب ما مستلم، بلكي الله توصلني، انا اداوم بالحشد يمكم هناك، يم السيطرة مال اربيل. السيطرة قبل سيطرة، يم سيطرة؟ لا، قبل سيطره. قبل سيطرة الدلق. اي مو والله. مشكلة. فدوى حياتي. أروح لك. والله ما حياتي. مستلم راتب وخاف اسوي عليك زحمة ويا النفرات، حياتي. لا لا، قبل ترى. والله. اي والله، بس يلا خلي اسحب. الجنطه. يلا جنطة. ايوه، بعد ايش قد نطلع؟ هسه قبل. تمام حياتي. شنو يعني؟ ماشي حياتي.